ما حنت لا شاء محتل ولكن ما نشاء. ندعو الأخ نزيه بريك لمداخلة شعرية، فليتفضل مشكورا. أول مرة يوم قرأته، ثم عاودت لقائه مرارا فوق السطور، فأدركت بأن أشياء كثيرة تجمعنا، لكن أكثر ما استوقفني هو الانتماء إلى ذات الوجع. إنه وجع مزمن اسمه الوطن، وجع ممزوج بالحب والانتماء واللوم والعتاب، وجع ممزوج بحضور تفاصيل السؤال وغياب الجواب. كما أراد فقيدنا الراحل فقيد الجولان، فقد أخذه جنون الشعر إلى الشام، وراح يناجيها ليقطع صوته مسافة 40 عام، لكنه رحل قبل الصدى ولا من صدى. يدمي فؤادي عنفوان قصيدة، وتمرد ما كان يوما ذليلا، وتهزني قمم الشموخ بأن أرى لبد الغيوم تلفها إكليلا، ودوي صوت قد عهدته ثائرا عن حب أرضه لم يرقه خليلا، وتبدلت قيم الزمان وأهلها، وبقيت حرا ترفض التبديلا، باق على عهد الوفاء محافظا، جيلا تعلمه النضال فجيلا. يا رب نسألك الشفاء لشاعر يا سامع الدعوات والترتيلا. لكنها الأقدار شاءت فرحل شاعرنا تاركا لنا ديوانين من الشعر، أحدهما لم ينشر بعد ولكنه سينشر إن شاء الله. وها نحن اليوم نقف على بعد سنوات 4 من رحيله لنفي هذا الراحل الكبير حقه، ونؤكد له ولعائلته أنه ما زال حيا فينا، فإننا لن نسمح لأنفسنا أو للأجيال القادمة أن تتناسى عطاءات هؤلاء الرجال. واسمحوا لي في هذا اليوم أن أقدم هذه القصيدة بعنوان ذكرك باق. يا راحلا عنا وذكرك باقي، طيبا روته مكارم الأخلاق، لم ننس ملقاك البشوش وبسمة، وعذوبة الألفاظ كالترياق، يا عاشقا للأرض قد غنى لها، جئت أعانقك فطاب عناقي، أمضيت عمري في هواك هائما في حبك، واليوم جئت أبثك أشواقي، جئت لأبعث من ترابك جدولا متدفقا ومناهلا وسواقي، تروي أزاهير الربيع قصائدا، ليفوح حب الأرض من أعماقي، جئت لأبعث من ترابك جدولا متدفقا ومناهلا وسواقي، تروي أزاهير الربيع قصائدا، ليفوح حب الأرض من أعماقي. يا غادة الجولان. عنوان ديوان. نتذكر خطواتك الإيقاعية المنسقة، نتذكر حروفك التي تسطرتها بالكلمات والقصائد لنحييها من جديد احتراما لذكراك. وفي نهاية كلمتي أقول: وإني لأهوى النوم في غير حينه، لعل لقاء أخوتي وأحبتي في المنام يكون. كل الشكر والتقدير مني ومن الأهل جميعا، وعرفاني وامتنان للحضور الكرام، وأيضا كل الشكر للأخ ياسر وفرقته، والشكر لكافة المؤسسات على مجهودهم لأخذ ما خطت يداه وقلمه الراقي بعين الاعتبار. ودمتم نبراسا تضيء صفحات الوفاء، ولكم مني ومن جميع الأهل التحية والاحترام. دمتم سالمين. يا أنبل بني البشر، يا أكرم من في الدنيا، يا أنبل بني البشر، يا غالي يا غالي يا أم القدر، يا غالي يا غالي يا أم القدر. بدمع زغرودي زفينا الشهيدي،
بدمع زغرودي زفينا الشهيدي وحنجر عنيدي تهتف للنصر بدمع زغرودي زفينا الشهيدي بدمع زغرودي زفينا الشهيدي وحنجر عنيدي تهتف للنصر يا أكرم من في الدنيا يا أنبل بني البشر يا أكرم من في الدنيا يا أنبل بني البشر يا غالي يا غالي يا أم القدر يا غالي يا غالي يا أم القدر مركعنا يا بلادي من كيد الأعادي مركعنا يا بلادي من كيد الأعادي وراح تبقى الأيادي مشبوكة بحجر مركعنا يا بلادي من كيد الأعادي مركعنا يا بلادي من كيد الأعادي وراح تبقى الأيادي مشبوك بحجر يا أكرم من في الدنيا يا أنبل بني البشر يا أكرم من في الدنيا يا أنبل بني البشر يا غالي يا غالي يا أم القدر يا غالي يا غالي يا أم القدر يا غالي يا غالي يا أم القدر بستي تشرين داس فلول المحتلين الله الراعي فوش بين الشامل بعده بالعالي يا جبال الشيخ العالي مطرح مضروح بالي يا جبال الشيخ العالي مطرح مضروح بالي الله يحميني يا جبال وتظل دلالي منالي الله يحميني يا جبال وتظل دلالي منالي نحن من يحمي العرين نحن أبناء القضية لو أتيتم بالغنابل بالقلوب سنقاتل لو أتيتم بالغنابل بالقلوب سنقاتل لا محالة يا بلادي إنه المحتل سائل عن روابينا لو سلبتم بعض أرضي لو قطعتم كل نبضي لو سلبتم بعض أرضي لو قطعتم كل نبضي لا أساوم في عريني في طريقي سوف أمضي أعشق الأرض سخية زوردي على الرفاق وابتعي بالانطلاق زوردي على الرفاق وابتعي بالانطلاق ارضع العقبال طورا من لهيب الاحتراق ارضع العقبال طورا من لهيب الاحتراق انت يا حبيبي دائما عالي الجبين فوق أرضي دم أليم دائما عالي الجبين فوق أرضي دم
الأهالين شوكة الباقي أنا بعيون الغاصبين ورصاص بندقية ورصاص بندقية ورصاص بندقية. شكرا.